بسم الله الرحمن الرحيم. يا مالك يا قدوس يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا مبيد يا محمود يا معبود يا ودود يا بعيد يا قريب يا مجيب يا رقيب يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع يا جامع يا كريم يا حكيم يا علي يا عظيم يا حنان يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا مبيد يا محمود يا معبود يا ودود يا بعيد يا قريب يا مجيب يا رقيب يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع يا جامع يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا مبيد يا محمود يا معبود الله الحكم الله الحكم الله الحكم الله العدل الله العدل الله العدل الله اللطيف الله اللطيف الله اللطيف الله الخبير الله الخبير الله الخبير الله الحليم الله الحليم الله الحليم الله العظيم الله العظيم الله العظيم حكم الله عدل الله لطيف الله خبير الله حليم الله عظيم الله الله الحكم الله الحكم الله الحكم الله العدل الله العدل الله العدل الله اللطيف الله اللطيف الله اللطيف الله الخبير الله الخبير الله الخبير اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني يا مالك يا قدوس يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا مبيد يا محمود يا معبود يا ودود يا بعيد يا قريب يا مجيب يا رقيب يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع يا جامع يا كريم يا حكيم يا علي يا عظيم يا حنان يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت
يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا مبيد يا محمود يا معبود يا ودود يا بعيد يا قريب يا مجيب يا رقيب يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع يا جامع يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا مبيد يا محمود يا معبود الله الحكم الله الحكم الله الحكم الله العدل الله العدل الله العدل الله اللطيف الله اللطيف الله اللطيف الله الخبير الله الخبير الله الخبير الله الحليم الله الحليم الله الحليم الله العظيم الله العظيم الله العظيم حكم الله عدل الله لطيف الله خبير الله حليم الله عظيم الله الله الحكم الله الحكم الله الحكم الله العدل الله العدل الله العدل الله اللطيف الله اللطيف الله اللطيف الله الخبير الله الخبير الله الخبير اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني